وأما إذا تريد أن تعرف أين توجد السلامة وأين يوجد الأمان وأين يمكن أن تطفأ هذه النيران المشتعلة، سواء كانت داخل الأمة المحمدية أو كانت في هذا العالم المضطرب، أن يتعرف الناس على العدو الأساسي الذي يقيم هذا المنهج الشيطاني في التحريش بين الشعوب. ولا بد أن نعيد إدراكنا من خلال ما نسمع وما سنسمع أن لنا عدو، وهذا العدو مثبت في كتاب الله: إن الشيطان لكم عدو. يجب أن ندرس استراتيجية عدونا، لأن الله سماه عدو، وخاطب الإسلام والمسلمين وخاطب الشعوب غير المسلمة، وأخبرهم عن هذه الخطورة في أن الشيطان عدو للبشرية بكل نماذجها. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما. الأدب لباس، الديانة لباس، احترام العرض لباس، احترام أموال الناس لباس، احترام الأخلاق لباس، احترام الأديان لباس. ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. قلة الأدب سوءة، التجري على الناس سوءة، حمل السلاح في غير موقعه سوءة، لسان تتكلم بكلام سوء، هذه كلها عورات. ليريهما سوآتهما. وظيفة الشيطان يكشف العورات بين الشعوب، حتى تجد بعض المشتغلين بالعلم والدعوة ليس لهم من ضابط غير التشهير وكذلك التكفير وما شاكل ذلك من النظر في عيوب المجتمعات دون القدرة على إعادة ترتيب الخطأ إلى صواب. وهذا ما له علاقة بالدين. اليوم نحن لما نقرأ تاريخ أئمة الدين، وأمة الدين ليست محصورة في المهاجر والفقير وكما سمعتم في ألبا علوي، هي مدرسة من عصر النبي محمد. والذي يبحث عن السلبيات وهذه الجزئيات إنما عبارة عن شيء من الأمراض نتيجة الثقافات المتحولة، نتيجة التراكمات الفكرية المأخوذة من المدرسة الحديثة الغازية، غزت بيوتنا ومدارسنا وإعلامنا وحتى مساجدنا. ثقافات متحولة، ثقافات متمولة، ثقافات تبنى لأجل ما سماه النبي بالقبض والنقض والهدم والتداعي والوهن. وما قلت شيء من لساني، هذا كله كلام النبي محمد. نحن يجب أن نبحث فيها وما يريد بها رسول الله فيما ذكر، وأين توجد. فإن كانت فينا نسأل علماءنا يحررون من هذا المرض، وإن كانت في غيرنا نسمع الغير ما الذي يجب أن يتفق عليه من ما جاء به النبي محمد في إنقاذ الشعوب وإنقاذ الأمم. وإلا فإنكم كما ترون لا ترون إلا الهدم، ولا ترون إلا الضرر، ولا ترون إلا الجنون، ولا ترون إلا الاندفاع، ولا ترون إلا الانفعال. كل هذا يدخل فيما سمي بالمنافسة وما سمي بالتحريش.